اوكي، علشان نبتدي نعمل الدفة تبعت السفينة احنا بحاجة لقطاعات دائريات بأحجام مختلفة عشان نعمل منها الحلقات اللي بدها تشكل الدفة بالنهاية. فأنا حسبت مقاس الكيكة تبعتي وقدرت قديش بدي الحجم تبع الدفة يكون، فلقيت انه ما في عندي قطاعة بالحجم اللي انا بدي اياه، لهيك عملت كرتونة، يعني رسمت دائرة بالمقاس اللي بدي اياه وقصيتها عشان استخدمها كبترونة. تمام. هون عندي ورقة خبز رح استخدمها علشان احط الحلقات عليها واشكلهم، عشان بدي اتركهم ينشفوا شوي قبل ما انقلهم للكيكة. هلا عندي انا 3 حلقات، كل وحدة اصغر من الثانية، فرح اعمل تنتين باللون البني وواحدة باللون الابيض اللي هي رح تكون في الوسط، ولاحقا رح الون اللون الابيض باللون الذهبي. اوكي، فبدكم تلونوا عجينتكم باللون البني وبدكم كمان قسم باللون الابيض. فمنعجن العجينة شوية صغيرة علشان تطرى، ونفس الشي بالنسبة للون الابيض. هلا بدي ابتدي افردهم، بس مش رح افردهم عجينة رقيقة، بدي افردهم يكونوا برضه سماك عشان تطلع الحلقة اللي رح اقصها برضه سميكة. فهذه اللون البني اللي هي رح تكون اول وحدة. لما بنفرد بدنا نتأكد انه المساحة بتكفي الدائرة تبعتنا، وكمان بدنا نراعي انه يكون سطح العجينة متساوي عشان ما يطلع اشي طالع واشي نازل. فهيك هذه مقاسها كويس، ممكن املسها شوي صغيرة، وبرضه رح افرد العجينة البيضة بنفس الطريقة. هلا انا بدي اياهم يكونوا هم التنتين نفس الارتفاع، يعني نفس السماكة، لانه هم بدهم يجوا على نفس المستوى. لهيك هلا بعد ما فردتهم مثلا انا شايفة انه البيضة شوي اخمل من البنية، فراح انعمها شوية صغيرة، حطيتهم جنب بعض عشان انتوا تشوفوا. ممكن بالشوبك نمشي عليهم هيك بنضمن على الأكيد إنهم نفس المستوى. رح نبتدي بالعجينة البنية لأنه هي أكبر حلقة عنا. أوكي، رح أجيب هلأ الورقة وأحط هذه العجينة عليها. رح أجيب الدائرة اللي أنا سويتها وبدي أحدد علامة على الداير تبعها علشان أعرف وين أقص. طبعا كل الشغل اللي بنشتغله بدنا نكون دايرين بالنا إنه أصابعنا ما يعملوا علامة، ما يطبعوا، لأنه بيخرب الشغل. فبدي أبتدي أقص هذه الدائرة بحرص وهدوء، أمشي على الخط. أوكي، فهذه هي الدائرة تبعتي. طبعا القص مش نظيف لأنه بالسكينة، وأنا محتاجة إنه هاي الأطراف تكون ناعمة ومرتبة، لأنها هذه ظاهرة لبرا، الناس رح تشوفها، فضروري إنه أملسها، أضبط شكلها. ممكن أمشي بالسموذر على الدوائر هاي كلها علشان أنعمها. فهلأ رح أرجعها هون. أوكي، وهلأ بقدر أستخدم أكبر قطاعة عندي، بدي أراعي موقعها يكون متساوي من جميع الجهات علشان يطلع الحجم نفسه.
وراح اقطع. انا عم بحرك القطاعة عشان اضمن انه القطعة وصلت لتحت. اوكي، فهلأ هيك رح ارجع اضبط شكلها باستخدام القطاعة. هذه الدائرة رح اخليها لاني لسه رح استخدمها. هلأ رح ارجع للعجينة البيضاء اللي فردناها. بنفس القطاعة بدي ارجع اقطع دائرة. بقدر اتخلص من هذه لاني انا خلصت منها. هلا باستخدام قطاعة اصغر مقاسين او 3 حسب انتو ايش بتحبوا، بدنا نرجع نقص كمان مرة عشان تطلع عنا الحلقة رقم 2. وهذه القطاعة رح اخليها على جهة لاني رح اعيد نفس العملية فيها. اكبر وحدة خلصنا منها. هلا بدي ألزق هذه الدائرة البيضاء داخل الدائرة البنية، فرح أوزع شوية مي من جوا علشان أسهل تلزيق الحلقات في بعض. وهلأ بدي أجي بهدوء أنزل هذه الحلقة جوا الحلقة البنية، ألزقهم في بعض، أتأكد إنه ما فيش فراغات. وهذا الحكي برضو حيساهم إنه الشكل يترتب. طول ما أنا بشتغل بظبط الأطراف. هلأ بهذه المرحلة ممكن نلون، ممكن نجيب اللون الذهبي ونلون فيه كامل المساحة البيضاء. أنا هون عندي محلول اللون الذهبي اللي هو بودرة لون ذهبي مخلوطة مع روح الليمون. بدي أبتدي بهدوء بريشة ناعمة ألون هذه الحلقة اللي لونها أبيض. نبتدي شوي شوي، مش مهم نلون اللي جوا كله، بس المهم إنه الحفة هذه تتغطى عشان ما يبين الأبيض لما نيجي نركب الحلقة رقم 3. طبعا لما نبلش نقرب على اللون البني بدنا نشتغل شوي شوي عشان ما نعمل أي أضرار. فأنا هلأ خلصت من تلوين اللون الذهبي. بدي أرجع لآخر حلقة من اللون البني، بدي أقصها بنفس القطاعة اللي استخدمتها عشان حجمها يصغر. اوكي، طبعا هاي الحلقة انا ما بدي اياها لانه هذه الحلقة نفس مقاس هذه اذا بتتذكروا. انا بدي هذه اللي هو المقاس الاصغر، وراح ارجع لقطاعة برضو اصغر مقاسين او 3 حسب القطاعات اللي عندكم، واقطع الحلقة الأخيرة. هلأ ممكن نرجع نحط مي مثلا، لكن هو اللون الذهبي هذا اللي حطيناه برضه حيساعدنا على التلزيق، فما فيش داعي انه يعني نكتر مي كتير لانه بعدين بتصير كتير تلزق وبتصعب علينا. بنفس الطريقة رح ارجع ادخل هذه الحلقة في الداخل واظبط شكلها باستخدام القطاعة. اوكي، فهذه هلا ما بقدر انقلها على الكيكة، لازم استنى عليها لما تنشف علشان لما احملها هذا الشكل ما يخرب، لانه مش رح اقدر يعني اتصرف فيها وهي محطوطة على الكيكة. فرح نستناها لحتى تنشف وبعد هيك بنركبها.